خواتاتي، السلام عليكم خواتي المغاربة في كل مكان. طبيعة الحال غادي نعاودكم واحد السلسلة اللي وقعت لي بين الدولة بلجيكا والدولة هولندا، كيفاش وقع لي في الطريق. ونتمنى نكونوا خفافين على قلوب ديالكم وتفهموا القصة كيفاش مشات ان شاء الله بحول الله. غنبدا لكم بداية ملي كنت طلعت من اسبانيا الى فرنسا، فرنسا الى بلجيكا، ومن بلجيكا كنت كنفتش على بلجيكا، يعني ما اتصلتش بلجيكا. كنطلع فيما طلعت كيقولوا لي بلجيكا جات باقا بعيدة، يعني طلعت في المدينة هولندا، قالوا لي خصك ترجع داودني ال train وترجع في ال train. كما كتعرفوا انا ما كانش عندي الفلوس باش نقطع بي. خرجت من هولندا، وصلت من هولندا، خرجت. الساعة اللي خرجت شبروني ال contrôle، لا اللي كنتذكر شبروني ال contrôle، طلعوني البيرو ديالهم، عملوا استجواب معايا، عملوا البحث معايا، فتشوا لي حوايجي، جبروا عندي لباس د مدريد، مكتوبة د اسبانيا. قالوا لي واش انت اسباني؟ قلت لهم لا، انا مغربي. ما فهمتي كيفاش نتراسل معاهم. جابوا لي ال contrôle المغربي اللي شرح لي، قال لي هاد الناس كيقولوا لك شكون انت ومين انت واش كدير هنا، اذا كنتي باغي تمشي لبلجيكا يعني خصك تخرج وتعمل auto-stop. كما كتعرفوا auto-stop يعني معروفة هاد الكلمة هادي الى اخره. خرجت انا كما كتعرفوا تلاقيت واحد المراة مغربية ديالنا في باب المطار، سقسيتها، هي ريفيه من جنسي الاصول الريفيه، قالت لي ما عرفتش، كنهضر معاها بالعربية ما عرفتنيش مسكينه. الراجل ديالها كان كيشوف فيها يعني بعيد، جا عندي قال لي وليدي شحال بالخطر، وكنسقسي راه المغاربة د هولندا واش ممكن. هاد العام هذا اخواتي راه 1996 دخلت 97، ما كان باقي والو، كنت باقي صغير، انا كنت في عمري لا 16 سنة. كما كتعرفوا ملي سقسيتو هضروا معايا، قال لي يعني تقدر تمشي على رجلك؟ قلت له ممكن. ولا لي كيفاش نمشي؟ مشيت في وسط امستردام، كنتسارى كنشوف فيه الويدان، يعني الواد الاولي اللي غادي نطلل فيها اخواتي هكذا بعيني، يعني جبرت واحد الكارثة، يعني واحد السيد مسكين شابر اليبره وكيضرب في يدو، تخلعت قلت واش هادي امستردام؟ يعني باقي ما عارفش انا شي حاجة على امستردام. مشيت ساعة وكملت الطريق كما كتعرفوا، كملت الطريق على رجلي، كنفتش على المغاربة، فتشت ملي جبرت المغاربة ما قدرت نهضر حتى مع واحد فيهم، يعني فحال اللي ما رضيتش، تكبرت على راسي وندمت علاش ما هضرتش معاهم الصراحة الله هي هادي. وتما بزاف تطواني طنجه هو تما كيعرفونا وما عقلوش، وانا ما عقلتش وما اتصلت بالناس اللي كنعرف كما كتعرفوا يعني قرابين ليا. كملت على رجلي كنخلف في الحوام في هولندا كاملة، ما خليت بلاصة في امستردام، عيت ما نخلف. ساعة رجعت جوعت، جاني الجوع ما جبرتش ما ناكل، يعني عندي واحد المشكل ديال المادة، ما الفلوس تقاداو لي، ما جبرت كيفاش. شفت واحد اللين جالسة في الأرض يعني كبيرة تبارك الله، والشتا كطيح عليها، جاتني لذيذة بزاف صراحة. اللينغاسة كبيرة بوعيد كيقولوا الناس الداخل باش يعرفوها الناس اللي معنا في المغرب بطبيعة الحال. ملي هزيت ديك اللينغاسة حشمت ناكلها تما هكداك، عاودت واحد la cave في واحد الدار، يعني la cave عادي كيما كتعرفوا السكان د هولندا وبلجيكا، يعني كل دار عندها la cave. تخبعت في ديك la cave، منا تخبعت من الشتا، منا كليت ديك اللينغاسة، خرجت نشيط، خرجت كنغني علاش ديك اللينغاسة تبارك الله شبعتني. الساعة اللي خرجت عيت ما ندور، قلت ما عنديش الحل، الحل اللي عندي هو نرجع للمطار باش نشد الطريق. بدا كيطيح الليل، رجعت لديك المطار اللي جراو عليا البوليس من تما، رجعت طلعت في واحد ال train. طلع اللي طلعت في ديك ال train باش سقسيت على بلجيكا، قالوا لي هو هذا train د بلجيكا. ملي رجعت بلجيكا ماشي ديك طلعت في ال train، ماشي ال train يعني ماشي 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 ساعة، طلع واحد وقف واحد الوقفة ال train، طلع واحد الجزائري يعني كبير عليا شوية، الجزائري انا ما عرفوش كيفاش نيتو. ملي طلع. هو زمطو ال contrôle من لهنا وانا زمطني ال contrôle من هنا، يعني حنا كنا حارقين ال train ما مخلصينش. تلاقينا، وملي تلاقينا جمعونا les contrôles انا وياه كما كتسمعوا. ملي جمعونا انا وياه نزلونا في واحد station صغير في الطريق. هضرنا انا ديك الجزائري، يعني باقين دابا في هولندا، الله اعلم ديك المدينه صغيرة بزاف. هضر معايا قال لي واش عربي؟ قلت له نعم خويا. قال لي انا بدي عربي جزائري. قلت له متشرفين خاي. اللي واقع لي، قلت له انا عندي واحد المشكل واذا بغيتي تحل معايا المشكل، انا عاد طلعت من اسبانيا من هولندا، انا عندي مشكل اختلاف في الطريق، يعني كان خصني ننزل في هولندا، بقيت ناعس، داني فتحت عيني صبرت عيني في هولندا امستردام. رانا ملي اقترح عليا واحد اقتراح، قال لي تسرق معايا الطوموبيله جلال وغادي نوصلك لبروكسيل. انا طلبت منه هي مدينة بروكسيل يوريها لي. قال لي دي معايا الطوموبيل ونديك في بروكسيل ونكمل انا من فرنسا. هذا جزائري فرنساوي كيجي كيسرق الطوموبيلات وكيتسخر الهيروين من مدينة امستردام. علاش كانت مع الهيروين اخواتي؟ وقفنا واحد الوقفة في الطريق انا وياه على رجلنا يعني، وكما هذيك الهيروين حدايا، قلت له بارك عليك هادشي هذا تقصر راسك به، هادشي هذا ما صلاحش. ونصحته كما هو خويا مسلم، الخاوه ديالي مسلم جزائري.